الغرقان بالبكا. شفتو البارح دازت عندي ليلة قاسية بزاف وقاصحه، لا يعطيها شي واحد ولا لا يحط فيها شي واحد. شفتو دازت صعيبة لدرجة انه بابا دوزنا مشاكل كبار في حياتنا صعابين، ما يقدرش واحد يتحملهم، واحد اخر ما كنا مشاش نقراو صورة راه. المهم راكم عارفين بلا ما نجبدو اللي فات. وما عمرو ذكر لينا السحور ولا ما نقول لكمش ما كيامنش بداكشي، ولكن عمرو قال هذا سحور ولا. لدرجة البارح كيقول هذا واش تراجم، واش نسينا لنا شي حاجة، واش دايرنا شي واحد شي حاجة. كنقول الله ياخذ الحق، ماشي انا براسي ما كنقولش راه عندي شي حاجة، ولكن زعما وصفت لكم لدرجة اش، لدرجة شي حاجة عمرك جبتيها حتى بفمك وانت دزتي شي مشاكل كبار، البارح جبتيها. ف غادي نعاود لكم، ولكن المشكل ماشي هنا، المشكل هو انا ما عارفاش السبب. هكاك نهاريت بقيت كنعشي كنغوت وكنبكي وكنبكي من حلقة، لدرجة انا والدموع كينزلوا لي سخانين، والسبب ما عرفتش شنو هو السبب، والله ما عارفه. كنت بكيت بزاف البارح وكنغوص، دابا حلقي ضارني بزاف و خصني نقول لهم خلوني غير بوحدي، لدرجة نعست هنايا في هاد البلاصة هادي حتى دار داك ثلاثة واقيلا ما عرفتش دابا الفيقه، ولقيت تليفوني مازال شاعل، حيت انا واخا كنطفيه واخا زعما ما كنحطو ما كيطفاليش، كيبقى هكا شاعل، ولقيتو باقي شاعل وانا ناعسه هنايا. عرفتو معذبة وعنقي معوج هكا من الارض، حاطه راسي على الارض وناعسه. شوفوا نوريكم الحال. عرفتو جبدت البلاكار، كلشي حوايجي شتتو، داكشي اللي جاني البارح مشيت السبب ما عرفتش السبب. كما قلت لكم وفقت عاد عاودت في بلاصتي ونعست. كنقول زعما علاش السبب، يمكن هاد الضغوطات كاملين خرجوا. صح انا هادشي كامل اللي طرا ما بكيتش من نهار اللي دابتو هذا، انا ما بكيتش، ولكن هاد النهار البارح ما عرفتش شنو جاني. نوريكم واحد الصحة ديالكم هي كلشي. شتي دابا تقولي انا راها مدمرة عليا وما زاهياش، فهمتوا، ما عنديش ضغوطات مشاكل تقولي زعما نمشي نحلهم، اصلا هما ما غيتحلوش، ولكن نمشي تقولي نمشي للدخان الله يستر، نمشي للشراب، نمشي لشي حاجة اللي تضرني وتادي ليا صحتي، فما عندها باش تفيدك. النهار غادي تسهلك الحياة، ونهار ربي غيسهل عليك و هاي عندك طوموبيل زوينة، عندك دار زوينة، عندك حياة زوينة، ولكن ما عندكش صحتك راه ما عندك والو غير تخياب.